قصار الهضرة والسبان في les commentaires تيتسمى السب بالعلن وتيعاقب عليه القانون. واخا تكون داير faux compte، واخا تكون داير ما عرفت فين، غادي يجبدوك غيجبدوك، خصوصا الا كنتي في المغرب. OK، واحد الحاجه، انا تنطرح مواضيع، ناقش. انت ضدي، الى عقلك راقي تتناقش، تتقول الراي ديالك، وانا تنتقبل الانتقاد، تنتقبل الراي المختلف، المخالف ولا المختلف ولا ما عرفت شنو. ولكن انا غنجي شي نهار غنهز من هذوك اللي تيسبوا، غندير احسن giveaway، غنجي غنهز وغندعي شي واحد، ديك الساعات غادي يبقى يرغب ويبوس الرجلين. OK، لان هذاك سميتو السب العلن وتيعاقب عليه القانون وفيه غرامة ماليه وفيه حتى السجن. OK، اتفقنا؟ كيف ما انا محترمه وتنهضر في مواضيع محترمه، من حقك انت تناقش ويكون عندك راي مختلف، ولكن باحترام، بلا سبان.